السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديدة كالعادة. اليوم البنات تشهينا طاكوس وغادي نوجدوا ان شاء الله الفطور. تبعوا معايا الطريقة ديالي البسيطة والسهله بحال ديما، خليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخير. هنا اول حاجة البنات درت الفريت كيتقلى، حيدتو عليا بعدا، هو باينة الطريقة ديال الفريت. هنايا خديت واحد المقيله اللي درت فيها الزيت عادية، زيت المائدة، وكندير فيها بصله كبيرة مشلضه باش غادي تقلى هكا على هذا الشكل هكا. قطعتها رقيقه هكا في القراده ودرتها هنايا كتشحر مزيان مزيان. عاد باش غادي نزيد عليها المكونات الاخرين حتى كتحسوا يعني بديك البصله نزلات، ما كتبقاش هكا قاصحة، باش منين كتاكلوا الطاكوس ما كتحسوش بديك البصله كتغزغز لكم. هنايا البنات كاين اللي ما كيديرش البصله، كيشحر يعني غير la dinde ولا شي حاجة. انا كتعجبني فيه النسمه تاع البصله، كتجي زوينة. درت عليها شوية تاع الملحة كما كتشوفوا، والنار راها مجهده، خليت النار مجهده باش ما كتطلقليش الماء ديالها، باش كتشحر وكتنزل كتجي زوينة. صافي، وكنبقى نحركها بهذه الطريقة هذه، ما كنحبش من التحراك باش كتحمر ليا وكتنزل كاملة ديك البصله. وكما قلت لكم النار كتكون شوية مجهده. هنايا شعلت الضو باش يبان لكم يعني مزيان. صافي، هنايا غادي نكمل بهذه الطريقة هذه. هنايا عندي la dinde ولا صدر الدجاج ولا اللي عندكم، قطعته بهاد الطريقة هكايا صغار، وغادي ندير معاه حتى شوية تاع الكفتة، ولكن حتى يتشحر ليا هاد الدجاج صدر الدجاج. عاد باش غادي نزيد عليه الكفتة. هنايا بغاو طاكوس mix، غادي ندير ليهم طاكوس mix بكفته وصدر الدجاج. الا عندكم la dinde ديروه، عندكم اي حاجة يعني بغيتو تحضروا بها ديروها، ماشي مشكل. المهم كنعطيكم يعني افكار وصافي. عندي هنايا الكفتة كانت عندي في المجمد، جبتها حتى طلقات، وغادي نزيدها على هاد صدر الدجاج كما شفتوا حتى كيتغير اللون ديالو. صافي، وكنزيدها لحقاش الكفتة دغيا كطيب، ما كتاخذش وقت بزاف. صافي، كنبقى نحركها بهذه الطريقة هذه بهكا بالفرشيطه. والعطريه مازال ما درتش البنات حتى حاجة. هنا كنشحرهم مزيان مزيان غير مع شوية تاع الملحة والزيت حتى كينزلوا ليا يعني هاد المقادير هادو، حتى كتحسوا بهم يعني هبطوا. عاد هنايا كندير شوية تاع البزار، فلفله كحلة، وغندير شوية تاع سكينجبير. صافي، هاد الشيء اللي درت البنات. في الاول ملي كانت البصله كتشحر درت الملحة، دابا زدت شوية تاع البزار يعني هكايا راس معلقه ولا معلقه صغيرة، وشوية تاع سكينجبير. هادشي اللي درت البنات في المقادير. الا بغيتو نتوما تزيدوا اي يعني دوك المنسمات تزيدوهم، انا ما درتش حتى حاجة. صافي، اكتفيت بهاد العطريه هادي. كيجي واحد الطاكوس لذيذ وساهل التحضير. خليت داكشي حتى تشحر لي مزيان مزيان. غادي نزيد عليهم هنا واحد المعلقة صغيرة ديال الصوجه. صافي، هادشي اللي كاين البنات، وغادي نحركو مزيان مزيان وغادي نخليه يزيد يتشحر. صافي، وكنستمر هكا بالتحريك كما قلت لكم، ما تبخلوش على التحريك باش ما يتلصق لكمش الحشوه ديالكم. واحد الريحة طالعه غزاله البنات، عرفتوا واحد المزيج ديال الكفتة وصدر الدجاج مع الصوجه مع زوينة بصراحة مع البصله. الا بغيتو ديروا البنات الثوم بودر ديروه، انا ما كيبغيوش لي البنات ما درتوش. صافي، كما قلت لكم ما كنحتاجش مقادير بزاف، التوابل بزاف. هنا جاتني كفته قليله، زدت واحد شوية على حساب هكا 4 ديال طاكوس ولا 5، راها كافيه. هاد المقيله هادي راها كافيه. صافي، غادي نخلي البنات هادشي يتشحر مزيان مزيان. والفريد ديالي راه كيطيب. حيدت المقله الاولى حيدتها، وراني زدت المقله الثانية راها كتقلى تما باش غادي نعمر بها الطاكوس ديالي. ديك المقله البنات راها عندها الشبكة ديالها، غير ما درتهاش. صافي، درت مشى عليا الحال، راه هنايا راه قريب المغرب. درت هكا الفريت كيتقلى، وكنديرو هكا في الطبيصيل ملي كيوجد كنديرو هكا في الطبيصيل باش غادي نعمر به الطاكوس ديالي حتى هو. وهاد الحشوه هادي غادي نخليها البنات حتى تبرد، ما ديروهاش هكا سخونة باش ما تقطع لكمش الورقة ديالكم. صافي البنات، انا كملت من التشحار ديال الحشوه ديالي اللي غادي ندير في الطاكوس. هنايا عندي هاد الخبز ديال الطاكوس، شريت غير جاهزة البنات. كنصاوبو في الدار، ولكن دابا ما درتش، عندي شغلات بزاف، ويعني بغاو حتى لاخر لحظة، قلت لهم صافي غادي نوجدوا لكم غير هاد الطورطيلا هادي تاع الطاكوس. هنايا عندي sauce algérienne و sauce andalouse، هما اللي غادي ندير. ما غاديش ندير لا كيتشوب لا مايونيز لا حتى حاجة، غادي ندير غير هاد جوج les sauces، وما غاديش نكثر لحقاش كاين اللي كيبغيه كاين اللي ما كيبغيهش، واللي بغى البنات كاضافه يزيد الحار يزيدو، انا ما درتوش. المهم غادي نسرح ديك la sauce مزيان هكايا في الوسط، عاد باش غادي ندير المكونات الاخرين. عندي هنايا كما كتشوفوا في هاد الطويصه هادي عندي شوية تاع الفرماج محكوك غادي نديرو، وغادي ندير حتى الفرماج مربع ديال الساندويتش. هنا جبت الفريت ديالي راه واجد، خليته حتى برد شوية حتى هو، الحشوه خليتها حتى بردات شوية ماشي بزاف، يعني باقا دافيه ولكن ماشي مشكل، راه غادي نحاول معاها. وراني شاعله البريصه ديال البانيني، شاعلها كتسخن باش يعني الطاكوس هكا اللي عمرت غادي نديرو التبريصه باش هكا نربح الوقت يعني ما نتعطلش. صافي هذه هي الطريقة البنات. انا كنوريكم الفرماج اللي كندير، هذا الاحمر صفر ملي كتحلوه لداخل صفر، كاينه واحد الماركة بيضاء كاين واحد الماركة صفراء. المهم خديت انا هذا صفر، غادي ندير غير وحده ما غاديش نكثر لحقاش déjà دايرة الفرماج محكوك. وحده قسمتها هكا على جوج، درت واحد النص لتحت واحد النص الفوق صافي. وغادي نبقى نجمع الطاكوس ديالي بهذه الطريقة هذه، وغادي نديرو كما قلت لكم يتبريسا. هادشي اللي كاين البنات، وغادي نكمل يعني اللي باقي ليا غادي نكملو دابا. هذه هي الطريقة باش كنجمع الطاكوس، راه ما كيتحلو ما والو البنات. صافي تبقاو تزيروا، يعني ملي كديروهم في الاول كتبقاو تزيروا صبيعاتكم. غادي نعاود معكم وحده باش هكايا تبان لكم يعني الطريقة مزيان وتشوفوا يعني كيفاش كندير لهم. صافي كما العادة هنايا غادي ندير les sauces هكايا بجوج، وغادي نسرحهم مزيان مزيان على هاد. هنا درت بزاف، ايناس ما كتبغيش هذا حاولت نقص شوية، كتبغيش هي la sauce بزاف. صافي وغادي ندهن لها شوية هكا في الوسط، وغادي نعمروا لها عادي هكايا بالحشوه اللي وجدت معاكم. هنا درت لها الفرماج شوية في الاول، بغيتو ديروه في الوسط ديروه، بغيتو ديروه في الاول ديروه عاوتاني في التالي مع الفرماج مربع، راه كيجي زوين. كتبقى غير فكرة البنات وصافي. وما راه الحمد لله راه كاع كلشي كيعرف يوجد هكا طاكوس ولا شي حاجة، غير كنبغي نشارك معكم يعني فكرة ديالي وصافي، والطريقة اللي كندير يعني سهلة كما عودتكم على الوصفات السهلة والاقتصادية. هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تبخلوش على اختكم فاطمة ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم. وكنشكر بزاف ديال البنات اللي دخلوا عندي مؤخرا وتابوناو عندي، كنقول لكم شكرا بزاف ومرحبا بكم القناة قناتكم، وشكرا لكم بزاف. صافي البنات غادي نكمل بهذه الطريقة هذه. هنايا درت معكم الثاني، وغادي نقطع البنات الفيديو حتى نكمل يعني هذوك اللي بقاو ليا هكا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هنايا راه اللي الحبة اللي درتها كنديرها هنايا تبريصه في الاله، راها سخونة، راها راكب ليها هنا ال prise. غادي نوريكم تبارك الله داك الفرماج بدا كيطلق الزيت ديالو. هنايا راه لصق لي بالفرماج، غادي نحركو شوية بهذا المغرف ونقلبو، راهم بداو كيتحمروا البنات. غادي نقلبهم هكايا على جوج، وغادي نحبس الفيديو حتى نكمل الاخرين، ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا يعني الشكل ديالهم النهائي كيفاش كيجي والتزيين ديالهم. هادشي اللي كاين البنات. هذا البنات راه ماشي هذا، راه الزيت الفرماج طلق مع الفرماج مع الفريت وكلشي، مع بريسيتهم مزيان خرج الزيت حتى التالي. وغادي نمسح هادشي كامل. صافي البنات هنا من بعد ما كملت les tacos ديالي كاملين، هنايا راه باقي واحد في البريصه، كيجيو على هاد الشكل هذا، كنحمرهم بزاف، انا كيعجبوني يكونوا هكا محمرين، كيجيو ولداد بزاف وكيجيو زوينين. هنايا غادي نقطع واحد هكايا على زوج، كنقلب على تاع ايناس ما كتبغيش فيه la sauce، عاد حيدتو ليها بالجنب. صافي كنقطعهم هكايا وغادي نقدمهم بالصحة والراحة. كانت هذه فكرة ديال اليوم، طاكوس منزلي ساهل واقتصادي، تاخذوا هكايا افكار. صافي البنات الا عجبكم الفيديو ديالي ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم والتعاليق ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف. زينتهم هنايا بشوية ديال السلطة وشوية ديال tomates cerises. الا عجبكم الفيديو ديالي خليوا لي ال like ديالكم والتعليق ديالكم الزوينة، ونتلاقاو اختي فيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديدة، وشكرا لكم بزاف بزاف.